Et ensuite, l'exercice 14, écrire l'algorithme épargne permettant de calculer le montant de votre épargne à la banque après N années. يعني عدد سنوات N ما عارف انتم اللي خصهم يعطيو. Si vous déposez un montant initial et sachant que le taux d'intérêt annuel est de 8,25%. Écrire l'algorithme épargne 1 permettant de calculer le nombre d'années nécessaires pour doubler son épargne chassant, que le taux d'intérêt annuel est de 8,25%. اوكي دونك نفهمكم كيفاش الالغوريثم. عندك واحد لا بنك كتقول لك يعني الا جبتي ليا عندك واحد لارجون واحد المال وبغيتي تحطو عندي، دونك كل عام كنزيدك واحد النسبه من هذاك المال ديالك. علاش؟ حيت هي كتمشي تخدم به مع شركات اخرين، دونك كتسلف شركات اخرين باش كيخدموا به، دونك فاش كيجي الارباح حتى هما كيعطيوك النسبه ديال الارباح. تخيل دونك شنو قالت لك مثلا عطيتي مثلا 100,000 درهم، دونك في بروميير اني غنسد انا هاد 10,000 او 100,000 درهم، يعني 100,000 درهم، وغنضربها في 8,25%، دونك هي 0,8 اولا 8.25، وغنزيد عليها بليس ديالك حتى دونك بليس واحد، وغتعطيني واحد النسبة. مثلا هنا هي فوا، دونك هنا بحال اللي قلتي كتسد هذا كنضربو في هذا زائد هذا، دونك انا كندير هاد العملية يعني بحال اللي كنعمل. تخي بيان، دونك هي 1,825. تخي بيان، دونك دوزيام اني كنسد هذا اللي خرج ليا هنا وكنضرب عاوتاني فاش في هذا. تخوازيام اني دونك هذاك اللي غيخرج لي في دوزيام اني وغنضربو في هذا ونبقى غادي حتى على حساب لاني. تخيل دونك هما شنو قال لك حسب لي يعني هاد فوتر ايبان يعني المال ديالك في ان اني، دونك انت غتطلب من ليتيليزاتور يعطيك عدد السنوات لي نومبر 2 اني وانت تعطيه هاد ايبان. تخيل دونك شنو خصو يعطيك، هو خصو يعطيك كونط ان ويعطيك مونطو انيسيال. دونك مونطو انيسيال خصو يعطيك، دونك مونطون انيسيال، دونك غنديرو هنا مثلا مونطون انيسيال ندير ليه بحال هكا ام اي، وخصنا نحسبو حنا مونطون فينال ام اف. تخيل دونك خصنا ندير مونطون انيسيال وهذا مونطون فينال. تخيل مونطون انيسيال مونطون فينال. دونك الغوريثم عطاوك تسميه ايبان، دونك نبداو على بركة الله. الغوريثم سماو هما ايبان. دونك الفاريابل، دونك غادي نحتاج كوند ان، غنحتاج اي غنستعمل لي جوجل هادو اونتي اي ام اي و ام اف غنديرهم غير، واخا ام عرفت تقدر يعطيك مثلا 1000,5 درهم، دونك غير. دونك ام اي غندير هنا ام اي بحال هاد الشكل، مونطو انيسيال مونطو فينال، اي ام اف هادو مالهم غير. تخيل دونك ديبي donc je vais écrire saisir le nombre des années est positif. Lire
donc n. دونك غندير لي بوكل ديالي بوغ. دونك قبل غنقول لي عطيني مونطون انيسيال. دونك je vais écrire saisir le montant initial. On va dire lire M I. Ok, donc pour E à Londres 1. قبل غندير هاد ام اف غنعطيها غصوة ام اي. دونك ام اف غصوة ام اي. علاش؟ باش نستعملها في الصوم. دونك غندير بوغ اي à Londres 1 à n faire. وغندير هاد ام اف غصوة ام اف fois quoi? Fois 1,825. Très bien. Donc ça y est, fin pour. Donc ça y est, donc écrire le montant final après n. يعني خصني نخرجها n année et virgule mf. Ça y est, fin. Très bien, donc حنا كملنا l'exercice ديالنا بكل سهولة. دونك كيف ما شفتو نسيزيو le nombre de années, saisir le montant initial. Donc M I reçoit MF. علاش؟ حيت غنستعملو لي بوكل MF. دونك غتبقى الدور يعني بروميير غتكون هي لي نومبر انيسيال ديالك غنضربو في هادي، يعني في بروميير اني غنضربها في هادي، دونك غتعطيني MF. دونك في دوزيام اني غنضرب هاديك اللي خرجت لي في بروميير اني وغنضربها فاش في 1,825 وغنعطيني غنبقاو غاديين نفس العملية reçoit N يعني لو نومبر دو زاني. Fin pour écrire le montant final après n année. Et مثلا عطاك 5 années دونك غتكتب لي هنا 5 années اي ام اف. مثلا خرجت لي مثلا مليار درهم دونك كتخرج لي درهم. تقدر دير اون درهم هنا ولا شي حاجه تزيدها ماشي مشكل. دونك لا فراس ديالك كتكون يعني انت حر في هذا اللي بغيتي. تري بيان. Donc j'avais une deuxième question de écrire la gauche épargne 1 permet de calculer le nombre de années. هاد المره بغاو هما le nombre de années nécessaire pour doubler le épargne 600. يعني هاد لو نومبر انيسيال ديال اللي عطيتيه حتى لو مونطون انيسيال خصو يتدوبل. يعني مثلا عطيتيه حتى نمسح هنا ماشي مثلا 10,000 درهم، حنا بغينا الدوبل. دونك امتى 20,000 درهم 200,000 درهم. دونك امتى شحال من اني، يعني حنا خصنا نحسبو من هنا لهنا شحال درنا من ان اني. دونك يعني باش طاوبل من هنا لهنا دونك عندنا هادي. دونك نمسح تري بيان. دونك سيزير لو نومبر دو زاني هما اللي محتاجينو. دونك انا ما غاديش نطلبو منو لو نومبر انيسيال لو مونطون انيسيال غادي نحتاجو. دونك غادي نعاود نكتبو دونك هاد اي نمسحها نخلي غير ان، ولا بغيت نخلي ان نخلي اي ولا نمسح ان اللي بغيت. ان نخلي ان هنا دي في écrire saisir le nombre ou là saisir le montant initial. Lire M I. دونك هاد المرة واش غنستعمل بوغ؟ نو ما غنستعملش بوغ. علاش؟ حيت ما عندناش لو نومبر فينال. اوكي دونك شنو غنستعمل؟ يا اما طانكو يا اما ريبيتي جيسكا. غندير ريبيتي جيسكا حيت ساهله، حيت ريبيتي جيسكا بنيشان غنقدر ندير ليه يعني دو فوا لو نومبر انيسيال. دونك غندير
ام اف غوصوا ام اي، وغندير ريبيتي قبل وغندير ان غوصوا كوا غوصوا زيرو. دونك ان غوصوا زيرو وغندير ريبيتي. دونك ان غوصوا ان ديزا متفقين. زيد ام اف غوصوا ام اف فوا 1,825. صافي. دونك جيسكا كوا جيسكا ام اف supérieur ou égal de fois ام اي. فهمتوا كيفاش؟ يعني خص يكون ضوئي. يعني هاد لو نومبر انيسيال ما غيبقى عندنا محتفظين به. علاش؟ حيت درنا ام اي غوصو ام اف. دونك ما استعملناش لي بوكل، ولكن هادشي كنستعمل في لي بوكل. ام اف اللي متعلقه بلي بوكل، امتى غيوقف فاش هادي. دونك تخي بيان فاش غادي يوقف هادي غيوقف معاه ان وغتوقف مع اف ام اف. دونك هما شنو بغاو منا؟ بغاو منا غير لي نومبر دوني نيسيسير، يعني ما بغاوش منا الام اف. دونك حيت اصلا هما ام اف عارفين غيضاوبل في دو. تخي بيان. دونك غتكتب لي écrire un nombre des années et هنا فيرغول متساواش عافاكم، وان تخرجوها من الميساج. تري بيان. دونك فاه صافي سي فاه. تري بيان. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ليكزارسيس. يعني كيتحط الجواب يعني بكثره، خصوصا هادو ديال لي بانك، هادشي ديال المهم هادشي ديال لارجون كيتحط يعني بكثره. دونك خصك تكون ضابط شويه الامور ديالك. دونك ايفينستور بانك يعني بعد المرات كيقول لك بان لا بانك كتقطع لك هي من فلوسك. يعني كتشد، يعني انت كتخزن عندها فلوس، هي كتقطع لك من فلوسك. مثلا كتحط عندها شي حاجه قليله، دونك هي خصها تستافد منك ماشي انت تستافد منها. تخي بيان. دونك في هذه الحاله يعني كيكون العكس. دونك كتنقص لك. دونك كدير مثلا كتنقص لك مثلا 10% في لاني، اولا على حساب شنو عندك. تخي بيان. دونك شنو كدير لو موان؟ ما كديرش بليس. تخي بيان. يا دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا منه.